نكمل رحلتنا مع قصة سيدنا موسى عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام، لكن من حيث أوجه التشابه والاختلاف كما وردت في سورتي النمل والقصص. قصة موسى وردت في أكثر من موضع في القرآن الكريم. نعم. هنالك تشابه واختلاف بين القصتين في سورتي النمل والقصص. نعم. ما ورد في سورة النمل هو قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم، إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون، فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألق عصاك، فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب: يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين، فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. هذا كل ما ورد في النمل. من النمل. نعم. القصة بكاملها. نعم. في القصص قال تعالى بما يقابل هذا المشهد: فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. نعم. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أي يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك، فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب: يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين، أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين قال ربي إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلوا. نعم. هنالك حقيقة من هذين النصين اللي قرأناها طائفة من الاختلافات في التعبير. نعم. في النمل قال إني آنست نارا. تمام. في القصص قال آنس من جانب الطور نارا، من جانب الطور. في القصص قال امكثوا. في القصص نعم، لم يقل في النمل امكثوا. في النمل قال سآتيكم منها بخبر. في القصص قال لعلي آتيكم منها بخبر. سآتيكم لعلي آتيكم. في النمل قال أو آتيكم بشهاب قبس. في القصص قال أو جذوة من النار. شهاب قبس، جذوة من النار. سليم. فلما جاءها قال فلما أتاها نودي أن بورك من في النار، نودي من شاطئ الوادي الأيمن. وسبحان الله رب العالمين لم ترد هذه في القصص. يا موسى أن يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم إني أنا الله رب العالمين وألق عصاك وأن ألق عصاك. يا موسى لا تخف
يا موسى أقبل ولا تخف. في النمل إني لا يخاف لدي المرسلون. في القصص إنك من الآمنين. إلا من ظلم لم يذكرها. وأدخل يدك في جيبك، أسلك يدك، أدخل أسلك. سليم. في 9 آيات، فذلك برهانان. قال واضمم إليك جناحك من الرهب، لم ترد هذه في النمل. في النمل قال إلى فرعون وقومه، في القصص إلى فرعون وملئه. نعم. هذا أبرز المواطن اختلاف. قلت لك ما ذكرت في النمل هو كل ما ورد من القصة. نعم. أما في القصص لا، هو جزء يسير من القصة. يعني وردت القصة مفصلة في القصص ابتداء من قبل أن يأتي موسى إلى الدنيا، إلى ولادته وإلقائه في اليم والتقاطه من آل فرعون وإرضاعه ونشأته وقتله المصري وهربه من مصر إلى مدين، زواجه وعودته بعد 10 سنين وإبلاغه بالرسالة من الله وتأييده بالآيات ودعوته فرعون. لم ترد في النمل. إلى غرق فرعون في اليم. نعم. يعني من الآية الثانية إلى الآية 43 42 آية هي مفصلة مطولة. نعم صحيح. فلاحظ اختيار كل تعبير يتناسب مع هذا الأمر الأول. هذه سمة عموما في الإيجاز والتفصيل. نعم. الأمر الآخر أن المقام في سورة النمل مقام تكريم لموسى. في سورة النمل مقام تكريم أوضح مما في القصص. مكرم الثقة، موطن الثقة. بدليل ماذا؟ بس راح تأتي. تفضل. حتى نذكر الموطنين لأن هي راح تفسر الخلافات. طيب حاضر. في القصص الجو لا مطبوع بطابع الخوف. في النمل لا، ليس مطبوع بطابع الخوف. في القصص لم يعني من أولها يعني جو القصة مطبوع يسيطر على موسى وعلى موسى. يعني هي جو السورة كان الخوف مقترن بولادة موسى. بالولادة خافت فرعون. قال تعالى وأوحينا إلى موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه خوف فألقيه في اليم. ويستبد بها الخوف أكثر. ربنا يقول وأصبح فؤاد موسى فارغا. نعم وإن كاد تبتدي. ثم ينتقل الخوف إلى موسى بعد قتله المصري. فأصبح في المدينة خائفا يترقب. نصحه أحد الناصحين بالهرب فخرج منها خائفا يترقب. صح. طلب من ربه أن ينجيه من بطش الظالمين. قال ربي نجني من القوم الظالمين. هناك اتصل برجل صالح أمنه قال لا تخف. رجل هذه طابع الخوف يبقى ملازم من أولها إلى آخرها. سليم. حتى ربنا لما كلف موسى بالذهاب إلى فرعون قال له إنه خاف على نفسه من القتل. قال ربي إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. أخاف أن يقتلون. صح. وطلب أخاه ظهيرا له يعينه يصدقه. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يريد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. أخاف أيضا. إذن الأمر في القصص أمرين: التفصيل والخوف. هناك الإيجاز والقوة والتكريم. في النمل. في النمل. نعم. أصلا في النمل لم يذكر الخوف إلا في مقام إلقاء العصا فقط. ألقى العصا خاف منها ولا مدبرا فقط، بقي ليس فيها خوف. بينما هذه من أول من قبل أن يأتي إلى تبليغه بالرسالة وقال رب أنا خايف. وهكذا. صحيح. الآن ننظر. إذن هنالك أمرين يعني في سورة القصص: التفصيل والخوف. الآن ننظر. وماذا قال في النمل؟ قال إني آنست نارا. هكذا. إني آنست نارا. في القصص آنس من جانب الطور نارا. ذكر المكان. جانب الطور. هذا تفصيل يعني بنيت عليه القصة. صحيح. تفصيل هذا. ماذا قال في النمل؟ قال إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا.
نعم صحيح. في القصص قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا. زاد امكثوا. امكثوا. أي المناسب لمقام التفصيل؟ امكثوا في القصص. نعم. زين. في النمل ماذا قال؟ قال سآتيكم منها بخبر. ماذا قال في القصص؟ لعلي آتيكم. لعلي. لم يقطع. لم يقطع. يعني بنى الكلام في النمل على القطع والوثوق بالنفس. ترجي لعلي آتيكم، لأن مقام الخوف. ماذا قال سيدنا موسى؟ قال سآتيكم أم قال لعلي؟ كليهما. قال نعم كليهما. قال كليهما. بس أقول لك شيء. تفضل حضرتك. نحن الآن في حياتنا اليومية. نعم. أنت تقول لهم أنا رايح في شغلة. يمكن لعلي أستطيع أجيكم قبل المغرب. لا راح أجيكم قبل المغرب. تقول له ما تقول. نقول صحيح. يعني ما تترجى ثم تقطع أو تقطع ثم تترجى. صحيح. أنا آتيكم قبل المغرب. لا لعلي أستطيع. يمكن أقدر. ما هكذا؟ صحيح. إذا أنت قلت الاثنين. ولا لا؟ صح. أنت قطعت وترجيت في وقت واحد. صح. ولا لا؟ سليم. هذا يحصل ولا لا يحصل؟ يحدث. زين. إذا أنت قلت الاثنين وهو قال الاثنين، لكن ربنا ذكر كل موطن في مقامه. طب قال يعني إني آنست امكثوا ولم يقل هنا امكثوا. ما الإشكال؟ يعني أحيانا تختصر الأشياء تأخذها تقولها على السريع، وأحيانا تقول تفصل. ولا لا؟ يعني هنا ما ذكر المكان في القصص إني آنست نارا، هنا آنس من جانب الطور نارا. يعني تخالف هذا؟ مخالفة؟ لا يعني نريد أن نفهم من حضرتك كيف يكون التعبير أو الحكاية عن القصة. الإيجاز. احنا احنا في حياتنا اليومية. نعم. نذكر ذهبت أنا إلى مكان، سافرت. نعم. سافرت إلى مصر أو إلى سوريا أو إلى الأردن ولقيت جماعة. نعم. فأتكلم هذا المشهد. أحيانا أفصل كل جزئياته. يعني كثير من الأمور التي شاهدتها في مصر ما ذكرتها، حتى الأهل ما ذكرتها، لأن ما لها علاقة، لكن يمكن لو يجي وخير أذكرها. ولا لا؟ يعني الله سبحانه وتعالى يذكر حيث يقتضي المقام والذكر. الذكر. يعني شأننا في الحياة. يعني الحادثة الواحدة تذكرها بأكثر من هذا صورة، لكن أنت لم تكذب ولم تغير. صح. ما الإشكال في هذا؟ تذكر في كل أمر. لأنه بعض المغرضين يوجه نقدا والعياذ بالله القرآن، يقول هذا تناقض واضح. وهذا ماذا قال آنس من جانب الطور ولم يذكر هنا. قال امكثوا لم يقل هنا. قال سآتيكم. قال لعلي آتيكم. وماذا قال تحديدا؟ قال كليهما. بهذا اتضحت الصورة. وهذا يعني يحصل. يحصل هذا. نعم. إذن هو أي المناسب للخوف؟ لعلي ولا سآتيكم؟ للخوف. إيه لعلي. وكذا في مقام الخوف جعل لعلي. صحيح. في مقام الثقة والقطع قال سآتيكم. وهو كلاهما قال. صح. ما أيضا يحصل من ناحية أخرى، هو كل تعبير مناسب لجو السورة. جو السورة مو فقط القصة. يعني مثلا الترجي من سمات سورة القصص، والقطع من سمات سورة النمل عموما. يعني كسمة عامة للسورة كلها. كسمة عامة. نعم. يعني أذكر لك مثلا بالقصص عسى أن ينفعنا. ترجي ولا لا؟ عسى أن ينفعنا. مترجي هذا؟ ترجي. عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ترجي. لعلي آتيكم منها بخبر. ترجي. لعلكم تصطلون. ترجي. لعلي أطلع إلى إله موسى قول فرعون. ترجي. لعلهم يتذكرون. ترجي. 3 مرات قالها. نعم. عسى أن يكون من المفلحين. ترجي. لعلكم تشكرون. ترجي. 10 مواطن ترجي في سورة القصص. نعم. سورة النمل لا، أصلا الترجي ما لم يرد فيها إلا في موطنين، لعلكم تصطلون لعلكم ترحمون. فإذا من ناحية أخرى إضافة إلى هذا الترجي مناسب لجو سورة القصص. القطع لا، مناسب لجو النمل. يعني بالنمل أصلا مبنية على القطع. أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. هذا قطع ولا ترجي؟ قطع. أحطت بما لم تحط به. قطع. وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
العفريت قال أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك قطع. وإني عليه لقوي أمين. يعني الآخر ده منتهى القطع. أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. قطع ولا لا؟ ولا عسى أن آتيك به؟ قطع. إذا من ناحية أصلا السمة يعني إضافة إلى ما ذكرنا. لاحظ الجمال يعني في الوضع. جميل. نلاحظ أنه كرر فعل الإتيان في النمل، قال سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس. أو آتيكم. كرر سآتيكم. صح. لم يكرر في القصص. قال لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة. هنا قال كمان بشهاب قبس وهنا جذوة. جذوة. إذا كرر هنا سآتيكم، هناك لم يكرر. قال لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة، لم يقل أو آتيكم بجذوة. يعني هو أكد الإتيان بسورة النمل لقوة يقينه، لأن توكيدها توكيد. نعم صحيح. إذا في توكيد دلالة على الثقة بالنفس. نعم. وعلى الموقف هكذا. نعم. توكيد يدل على القوة. لم يكرر فعل الإتيان بالقصص. أصلا من ناحية أصلا من ناحية أخرى فعل الإتيان هو أصلا تكرر بالنمل 12 مرة. الإتيان في القصص 6 مرات. 6 مرات. فناسب هي شلون السمة التعبيرية في السورة. تعبير. صح. فأيضا ناسب من إضافة إلى موقف الثقة بالنفس وموقف القوة والتوكيد. ناسب السمة التعبيرية أيضا. صح. سليم. قال أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. قال لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. الشهاب هو شعلة من النار ساطعة. هذا الشهاب. نعم شعلة ساطعة. نور ونار. نار لهب يعني فيها لهب. هذا. والقبس تقتبس يعني تؤخذ. تقبس. نعم تقبس. يعني قبس أي أخذ. هذا من حيث المعنى. الشهاب القبس. إذا الشهاب شعلة من النار ساطعة ومأخوذة يعني تقبسها. هو اسمها بشهاب، يبقى التعبير بشهاب قبس. نعم. سأتيكم بشهاب قبس. أمرين. قال جذوة. الجذوة جمرة من النار. هي عود فيه نار بلا لهب. الجمرة عود فيه نار بلا لهب. نار لكن بلا لهب. جذوة جمرة. جمر. طيب أي الأفضل المجيء بالشهاب أو المجيء بالجمرة؟ الشهاب فيها أمران، فيها دفء إذا استطاع وفيها أيضا استنارة. صحيح. استضاءة. صح. وهكذا. سليم. الجذوة ليست فيها هذا الشيء. صح. أقل. ربما يكون فيها دفء فقط. ربما يكون دفء. أي الأدل على الثبات واليقين والقوة؟ شهاب قبس. خلاص إذا المناسبة يضعها في النمل. سآتيكم أو آتيكم. بشهاب قبس. صح. ومقبوس ليس مختلس ليس محمول، وإنما يذهب فيقبس يأتي بالشهاب بعود فكذا ويذهب إلى النار ويقبس منها باقي. سبحان الله. يأخذ منها نار ويأتي والجذوة يمكن يختلسها. ما وضح طريقة أخذ الجذوة. لا. وهذا يتناسب مع السمة التعبيرية لسورة القصص أيضا. وهكذا. نعم صحيح. مع الثبات والقوة والكذا. بينما ذاك الخوف أو جذوة. وأيضا يجوز هو قل اثنين. هو قوال بشهاب قبس أو جذوة. هو الاثنين أصلا هذا يعني يجوز في كلام ليس مختلفين هم أصلا. أنا راح أجيبهم كلهم أو جزء منهم يعني. طب فلما جاء إذا الموطن الخوف وضع كل واحد في مكانه. سليم. فلما جاءها نودي فلما أتاها. احنا في أكثر من مناسبة قلنا المجيء الاتيان أسهل، الاتيان فيه سهولة. يعني حتى يعني قسم من أهل اللغة يقول لك الاتيان مجيء بسهولة.